النزل. الطعام لذيذ. هاي ماري، أبقيت لك بعض البطاطا والبصل الأخضر. حسنا، أنا لا أحد يساعدني. أعتقد أن أحدهم يحتاج إلى مشروب خاص. هذا لطف منك. انتظر، ماذا؟ خصيصا من أجلك. لا بأس كلارنس. بطاطا؟ أنا حقا آسف لأنني سكبت لك مشروبي لا بأس الخاص. يا كلارنس، ما عليك سوى أن تفكر بالأمور المرة القادمة. حسنا، أين الممسحة؟ يا ويلي، ما هذا؟ يمكن أن يكون لديها عائلات وتعمل في البورصة. مدينة البط، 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 مدينة البط. حسنا، تحصل الأمور أحيانا. دعنا فقط نستمتع برحلتنا. أحب هذه الأغنية. تعال هنا ودعني أعاقبك. سأعاقبك كي تعتبر. سأعاقبك كي تعتبر. ماما ستحسن تهذيبك. أمك تعطيك شيئا لتبكي عليه. أمك تعطيك شيئا لتبكي عليه. حسنا، سأحصل على مفتاح. حاول عدم التورط في المشاكل ثم أعود. يا صاحي، علينا حقا أن نعود أمك من أجل هذا، وإلا فإنها سوف تعاقبك. أتكلم عن أحسن سلوك هنا لكلينا. يمكننا تدبر ذلك. نعم، أعتقد ذلك. حقا؟ نعم. حقا؟ نعم. حقا؟ نعم. لنذهب أيها الأحمقان. إنه هو الشاب بالفعل. أظنني سأمضي بعض الوقت مع نفسي. اثنان، ثلاثة، أربعة. ويلي، ينقصني 5 سنتات. ماذا تفعل؟ سوف تتلف ذلك الشيء. أحيانا يكون لديهم كومبو سري. سمعت ليف يتكلم عن ذلك في المدرسة، ولكنه لم يطلعني على ذلك بعد. ماري تمتلك بعض النقود. لن نخبرها عن سبب حاجتنا، لأنها ستكون مفاجأة روبرتو الجميل على العشاء. آسف سيدتي. لا أعرف من بعثر الغرفة. حسنا، أنا فعلته، لكن لابد من تنظيفها حالا. مرحبا سيدتي، نحن الأفضل في تنظيف. شاد، لقد أعطتني $1. يمكننا أن نشتري البوريتو. لا مال بالمجان، نكسبه بعرق جبينه. لماذا تبدو الغرفة هكذا؟ أنا خائف. هذه تكون ذراعك في المرة القادمة. لم يكن سمكريا غريبا، بل كان الذي أعرفه. لست مذنبا. الخزامة. لماذا أشاهد هذه الأشياء؟ عقلي سيتشوش. شاد. حسنا، إلى الخلف. حسنا، الحمام. هذا السرير غريبة. هاي شاد. نعم يا رجل. هل تقوم أمي بعمل هذا كل يوم؟ أظن ذلك. يبقى هادئا يا صاح. عشاء المفاجأة، تذكر؟ ما هذا؟ أتسمحين لي بأن أنضم إليك؟ هذا أفضل بكثير من مشاهدة التلفزيون. مجلتك تبتل قليلا هناك. أتريدين أن تبتل قصتك بالماء؟ هل سبق لك أن رأيت كلبا يطارد ذيله؟ حسنا، العشاء. دعنا نعود إلى الغرفة لننظف الشموع ماري نقبض الباب. نحن عالقان. إذن أنت في إجازة؟ نعم. هذا جميل. من زوجي وابني. نعم، ولكن كم هي مدة إجازتك؟ 5 سنوات. يا ويلي، هذا يذكرني بأن علي البحث عن ابني وزوجي، لذا نعم تماما. لا، سنبقى عالقين للأبد. كلارنس؟ مرحبا أمي، أنا كلارنس ابنك. ما بكما؟ لقد حضرنا العشاء. لم أغب سوى 30 دقيقة
تأملا حالكما. مهلا، ما الشيء المضحك؟ أتعتقدين أن البق بخير؟ هل وجدت مدينة أخرى لتعيش فيها؟ نعم، على الأرجح أنها فيه. أوه يا آنسة، عذرا يا آنسة، رجاء سامحينا لأننا لم نكمل التنظيف سيد روبرتو. نعم، ولكن لعلك ترغبين في الانتعاش ريثما نفرغ. لقد وجدت تاج الملكة الزنية والأجنحة المتلالية. نتمنى الأفضل للسيدة المفضلة عندنا. أيها الغبيان.